المشكل فين كاين؟ المونتيف اللي مسيرين البلاد. فهمتونا اخوتي ولا ما فهمتونيش؟ البلاد زوينه، البلاد والله الا زوينه، البلاد غنيه، البلاد فيها، البلاد عامرة الشفاره. هذا هو المشكل، اللي مسيرينها هما الشفاره، هما اللي ما تيخليوش بنادم يدير لاباس. علاش تيزيدوا على بنادم الضرائب؟ العيبات كذا، انت باغي دير شي مشروع ما تيبغيوش يعطيوك الرخصه. شنو كيدل هذا؟ كيدل على باغيين يخليو تبقى فقير هنا في هاد البلاد باش ما ديرش الجناوح وتفرفر. الا فرفرتي حشيتيها لهم، غتولي تعرف شي حوايج عليهم هما كيما عارفه انا. واش فهمتوا كيفاش دابا الدراري؟ انا بغيت نوصل لكم هذه الفكرة ديال ان البلاد زوينه، حنا ماشي تنهربوا من البلاد حيت البلاد خايبه، حنا ما عندنا لا حرب لا والو، حنا البلاد زوينة صاحبي، الناس كيحترمونا، الناس كيبغيونا. كتلقى جارك صاحبي كتم غادي انت والمراة ديالك ولا الام ديالك كيحني راسو كذا، كيحترموا، هذه كيبغيوك، يعني انت عايش في البلاد ديالك، انت شريف. ولكن المشكل فين كاين؟ المونتيف اللي مسيرين البلاد اصاحبي. وفيق معنا شي شوية وتواقد اصاحبي، راه البوله حمراء شعلت.